حسابها كان فيه 24,000 متابع. بعد ما غمزت غمزة وجو عرفهم والله عرفهم واحد واحد، وجو ها وجو يتهابدون تقول غنم يركض وراء شعيب، صاروا 2,700,000 في يومين. ليه؟ وحنا حتى بساس عرفتها ولا حد بيضيفنا. ليه؟ بس علموني شو اعملكم، شو اعملكم من شان الله، مو من شاني يا اخي. بدكم ها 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 مرور ما سوى كذا، شفتي ما سوى كذا، ايش تبون بعد؟ شو ما صار هيدا في يومين مليونين متابع. شو فيني؟